يقول لا تجرح أعصابي، ترى خاطري شيء، وكل كلمة يا حسين أحتملها، شذبة عرجي بالرجال المقفين، ماني زبون لا لها ولا لأهلها، والكلمة اللي جابها الحقد يا حسين، لا رحم أبو من جابها ومن نقلها، من نملك ذا الحين نممك بعدين، خذها نصيحة أخ ولا أبخلها. ترى التجارب لن شامة براهين، ومن واقف أطبع العرب ما جهلها، الخدش متنكد والأجواد سالين، ما همهم رضا الخدوش وزعلها، أنظارهم لله على العسر واللين، وقلوبهم لمزارق الطيب ولها، ما همهم وش حشرة على الملايين، يوم القيامة كل نفس وعملها، ما دام مستورين ويضم تعافين، أرزاقهم رب السما قد كفلها، ونفوسهم يا حسين دايم غنيين، وفواههم صمت الكرام يعقلها. وانا على ما شفت ما خلفت شيئين، ما زالت بصدري وتمشي قبلها، جاتني الهزلة من الناس الاقصين، ماني بحاسبها ولو جد دبلها، وان جاتني الهزلة من الناس الادنين، احاول اللي جات اسمن هزلها، ان كان هزانت في زين على زين، وان كان ما زانت ندور بدلها. الناس نظرتهم لطلق الحجاجين، اللي ليا مالت الامور يعدلها، يدرون لثقلة حمول البعارين، ما يرتكي لحمولها الأجملها.